السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ نبدا vlog جديد. يلعن يوم جديد مو مستعمل. حاليا رحت للسوق، عبالي اشتري لي SIM card انترنت، بس ما لقيت موجود. وهسه راجع للبيت، ومن البيت راح اطلع الصلاح الدين. تقريبا ابغى لي فد اسبوع هناك، هم دياحه وهمين دوام وهمين. شلونكم انتم؟ شلون صحتكم؟ شلون رمضان وياكم؟ صايمين؟ الفطور شلونه؟ الله يقول لك بعد شيء، يقول لك عود يعني، خاصة الشوربة خط احمر. حاليا ننزل من التوسان ونروح بهاي الكوريلا الى صلاح الديك. طبعا هسه حاليا راجع لل ابو الانترنت، راح اشتري لي SIM card. قال 10 دقائق تجيني، هسه صار 50 دقيقة. اخيرا كملت ال SIM card وهسه رايح للبيت. تطلع بالفيديو؟ ابو طلع لي الفيديو، ابو طلع لي. طلعت؟ لا ما اقدر اطلع، بس انت دائما يعني. ايه طبعا خالد اذا طلع بال vlog هو يعني عنده طلبية. والله راح نوصل صراحة عندنا سوف طالبيه. هذا صدام. حاليا راح نصلي تراويح ونروح نلعب حيبس. كملنا صلاة راح نروح للزول. جيت علي طبعا هسه حيبس. شلون اجى التليفون والدي؟ سلام الله ما اقدر. ايه تعال تعال صور تعال. تعال تعال تعال. انت لك اللي تدخل هكذا ماكو والله ما تاخذونه، ماكو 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 علاوي عظمه واحدة وما تاخذونه، بعظمة واحدة ما تاخذونه. ماكو دعبول، ماكو ما يدربنا والله. انا كذا طلعوا نسيبنا والله. لا صوروا رحمه، طلعوا نسيبنا والله. وسام وسام الحين طلعوا. اقعد وسام. والله ما ياخذ. حيهم حيهم حيهم. انا اجي اصور علاوي نايم. ليش ما كنت اصور؟ اول شيء كاميرا والله ما كل واعي. علاوي الخليل محمد سعيد يلا تعال المحس يلا. ولا يقدر ولا يقدر يقرب علي اصلا، عظمه واحدة ما يقدر يطقني. طعمها لا قاعدين ترى قاعدين. ابوه علاوي شنو طب جلسه التصوير؟ والله يا المحبس. وين؟ هسه بتدرون بالتغذية. بس هسه شارع. ما يتحمل ابو حليم. ها يا علاوي. يا ابو هذا الشرقية. لا والله بعد ما بعد كاس على. لا والله ما سويت. شنو ضل عندك بالقاطع؟ اربع عظام بالقطع. هم ساعة هو. هذا احمد عبد الجليل. اتفقنا اي واحد يقول دبه ترى يطلعونه، لا حد يحكي باللعب رجاء. ترى دبه. ها شنو؟ هيك صار عليه ايش قد هسه؟ احنا 7 لو 9 2 9 2. اي راح اليوم المحبس عليكم راح. كم عظمه بغت؟ اثنين هناك؟ اثنين. مجليل وحده، حمودي وحده وإيهاب وحده. ثلاثة معدل اثنين هنا. ثلاثة معدل اثنين ثلاثة هنا. حمودي هو كله انت ابو احمد. احمد ما عبد الجليل جاب فول. لا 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 لا. اسمه احمد؟ تلوجي. اي اقعد اقعد، يلا ارجع. يلا هم عندنا اثنين تلوله، كل واحد حطه في صفحة يتمي الصفحة الثانية. الله حي، الله حي الواعي. المحبسين محمد عزيز، محمد عزيز، محمد عزيز، البات يمك، علي ايش فيك؟ والله وين؟ هذا ابو عرضك، عرضك يصدام مرة. شوف الثاني وانا حملت انت المحبس. بعد يلا ينزل. والله قعدني هالثلاثه. كل مرة ما ينطون هي احسن طويلة. اي والله. والله انتم ما تعرفون ابوهم، والله ابوهم اخبث من الشيطان ابوهم. سيف قعدوك؟ لا سيف لا ما قعدنا لا. اقعد سيف. يلا يلا قم قم والله ما ضرنا قم. يا كلب يعني. صيح منا الباشا. شو يقول؟ اقعد سيف. على اساس هو شلون لاعب؟ الله علاوي خليه ما كيف هذا واحد علاوي اقعد تعال. ترتيبات وشاي سفري سفيدة. واحد انا قاعد كلكم واحد. شني نايم قاعد؟ تميم. طبعا تميم كان بهذا الفريق بس من صرنا 15-2 تحولوا ويانا. لا لا بيده يلا احمد حلا باحمد حلا. صوروه راح ياخذ المحبس يا معود وخر. الله يفتح السالفة شنو؟ علمنا ما تطققها مصطفى الاكرم. ايه هذا ممنون حيل حيل ممنون مو شوية. اي والله حاط عليه. علاوي اذا زاد شاي. تميم جاسم ها اقعد ارجع. قم قم والله وتعيش. عندك عظمات الدنيا كسر لك عظمات. طبعا هذا فريقنا احنا 16 هم اثنين بس. ولا يزال المحبس بدينا. لحد الان دا ياخذون يناقشون هنا عندنا رياض. حطيت لك سالب 10. اذا ما تجيبه لا تكسر عظمه خلاص. ايه. ناشر تقييمه، شو تقييمك انت اصلا؟ طولك اصبعين. جيبه جيبه. نحيت راسك راس الثنين. راسك مربع. وينه؟ شني نايم قاعد؟ شني نايم قاعد؟ ايمن امانة الله ايمن بيدك امانة الله يا ولد والله ما اقول لا راح ينزل بالفلوق. اقعد دجاج. هلا بعلاوي هلا هلا. شني نايم قاعد؟ والله دحك دحك والله لا ما خيانة ما تبغى غدروني والله. الله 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 من هذا بالخيانة؟ لعبه يلا. علاوي شنو ماكو غيرك؟ اقعد. يا ايمن كل اللعب ايمن. هي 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 بين بين بين. كرار. ايمن. يا الله فلا ايمن. شنو تقعد اسال هذا؟ والله لو انا لفتحت. المحبس يم خلدون. فرد على ايمن. كلام والله ايمن ما بيده شيء. كيفك؟ حط. ايمن سواء ما اعرفه، صد على ايمن. والله مو يمه. لا لا مو يم خلدون بعد واحد. يلا نايمين. ما واحد يحكي. ارجع ارجع ارجع. عشان ايمن ايش اللي يبي عنده عظم خليه يرجع. تلحقه. ابرز. كلام الله يبرز. بل يشرب رياض بل يشرب. رجع ايدك. شوف خرج بيك. رجع رجع ايدك. زقر. قام. انت مال محبس انت. والله لا والله لا طيح حظك. وجع المعبد. وانت شنو؟ انت شنو؟ الحمد لله بيد علاوي النايف. تلعب ايش قلنا؟ كفو كفو ابو حسين والله عمي ابو حسين قلبي كثير. الكيل والعنب. هذا شنو برتقال؟ لا اقف اقف اقف. شنو هذا؟ يطلع مالي زين ترى يا فاتي يلا يروح. زبيب ثاني والله خطير. طيب اكو شيء يمك؟ لا ما يرضى. امان الله امان الله ما حد شفته ايدك من هنا والله امان الله ما هذا والله ما افتحت كلام الله بلفلوق ينزل كلام الله. نايم قاعد. طبعا قرايبي انا صارت عركة يا حريبي صارت عركة. لا لا قالوا له اقعد لكن منك قال بات وشكل يمك انت قوم جيبه. حاليا وصلنا البيت وتعبانين كلش من ورا المحابس فايزين احنا ورايحين للبيت في امان الله. لا تنسون تسوون لايك وتشتركون بالقناة وسيف مريض مريض؟ بس مريض الله مطيح حظك يا والله مو؟ يلا هاي تصبحون على خير. What؟ يحكي لغات الكلب.